وهذا عندنا سؤال حلم. يلا ما عاد في داعي يقول إذا صارت اللمبات وتغيرت الموسيقى معناته صار سؤال حلم. كلمة بعد كلمة فوز بيتأهل ليطلع معي وقال له ألو ربحت 5000 ريال، نصهم لك ونصهم للجائزة الكبرى. هلا هي 52500 حتصير 55000. منقول ألو. ألو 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 مرحبا. ألو مرحبا. أهلاني هلا مصطفى الأغا. أنا تعرف عليكي. هلا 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 أهلا أستاذ مصطفى. تعرف عليكي خديجة مغربي من فلسطين. والنعم فيكم كل أهلنا في فلسطين. خديجة شو بتشتغلي؟ الله يسعدك يا رب. بشتغل في وزارة الصحة الفلسطينية. يا ستي وتحية إليك ولكل مين يعمل في خط الدفاع الأول في الصحة. تحياتي إليك. والله بدك بدك تربحي بدون ما أسأل، بس يلا مضطر أسألك سؤالك. في شيء حلوة إلها علاقة فيكم أنتوا البنات، اسمها تورتا ولا كيك البنات ولا غزل البنات؟ ألو غزل البنات. غزل البنات تعرفيها شو غزل البنات؟ تعرفي هاي الأكلة الحلوة هاي بالفول؟ يعني إحنا بنحكي لفلسطين شعر بنات. شعر بنات؟ بس الشعر ممكن يكون شعر مزيت، شعر مش عارف إيش، شعر بده شامبو، شعر بنعالجه بنعمل شوية تريتمنت. صح. غزل البنات مبروك عليك 2500 ريال. مبروك شعر البنات. ولا يهمك شو ما قلتي رح أربحك. كان صارت الجائزة الآن 55000 ريال يا أحمد وسكنة ومصطفى ووفاء. صارت الجائزة 55000 ريال. رح نروح للسؤال رقم 13. سؤال صعب شوي. في أي دولة تقع جزيرة بوبيان؟ سلطنة عمان، الكويت أم البحرين؟ يلا يا شباب معكم 10 ثواني. وفاء، مصطفى، أحمد وسكنة. أي دولة تقع جزيرة بوبيان؟ سلطنة عمان، الكويت أم البحرين؟ 10 ثواني قربوا يخلصوا. الأربعة جاوبوا. أحمد الدنيا. أحمد أيوة جاوبتي إيه يا أحمد؟ جاوبت سلطنة عمان. طيب وليه زعلان؟ الحمد لله. لا يعني قصدي جاوبت وبين عليك إنك عرفان إنك غلطان صح؟ لا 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 أنا متسرع أنا متوتر. بس متوتر ليه يا أحمد؟ أنا معاك يا أحمد. ربنا يحفظك يا أحمد. يحفظك يا رب. طبعا أنت عارف حالك إنك حتتفرز دلوقتي. حلو برضو تتفرز. يا حتتفرز يا أحمد. حتتفرز يا أحمد. معك معك ألف دولار يا أحمد. حلوين معك ألف دولار. الحمد لله. يعملوا كم جنيه دول الألف دولار؟ حوالي 16000 جنيه. حلوين حلوين. بس لسه ممكن ترجع إذا سكنة ومصطفى ووفاء فاتوا بالحيط حترجع. الجواب هو طبعا في دولة الكويت الحبيبة. وتحياتنا للكويت وكل أهلنا وحبايبنا في الكويت. سكنة جاوبت صح، وفاء جاوبت صح، مصطفى جاوب صح.